اجي تشوف الفائده ديال الحمص، واشنو غادي يعالج لك هذا الحمص. وهذا الشيء هذا ماشي سامعو ولا عاود ليا شي واحد ولا لا، هذا الشيء هذا جربته انا بيدي الولد ديالي. واحد الدري تزاد عندي في الرباط وكيكحب ما كيسكتش من الكحبه ليلا ونهارا، كح كح كح. وهاد الدري تحولت بسببه المدينه ديال تيفلت، كانت عنده شي 16 شهر. ما خلي الطبيب ديال الفلوس، الطبيب ديال الفابور، الميكات ديال الادويه، وداك الدري والو. واش غتحبس عليه ديك الكحبه؟ الا عندك شي وليد كيكحب ولا شي بنيه كتكحب ما كتحبسش من الكحبه، اقسم بالله. وتما اقسم بالله راه هادشي انا ماشي سامع، هادشي انا جربته الولد ديالي. ما عليك الا بالحمص. بعدا قبل ما نقول لكم كيفاش غديروا لهاد الحمص، نعاود لكم السبب اللي خلاني حتى اكتشفت هاد القضيه ديال الحمص وكيفاش تعرفت الحمص راه كيداوي على الكحبه. انا تحولت من الرباط لتيفلت بسبب هاد الدري. قلت انا ربما البحر، انا تحولت لتيفلت من بعد شويه من البحر. جيت لتيفلت نفس المشكل، الدري ما كيحبسش من الكحبه. انا داك الدري هزيتو غادي بيه للمستشفى، غادي بيه غير انا ما معايا لا مو لا والو. وقفت حدا مول الحانوت داوي معاه، شاف هو داك الدري عندي بهذيك الحاله، قال لي هاد الولد عندك مالو خويا؟ قلت لي انت كتشوف راه دوزت ليه ما خليت ما درت ليه. قال لي يا رصق ما عليك الا بالحمص. قال لي يا الحمص انا جربته تا هو جربو لشي ولدو ولا شي بنته. قلت لي كيفاش الحمص انا ما خليت حتى طبيب اشريه؟ قال لي شوف سال مجرب ولا تسال الطبيب، ما تزربش، جرب هادي تاش خسرتي. قلت له واخا كيفاش غندير؟ هو يتناطر واحد الكمشه ديال الحمص، عطاها ليا، دار ليا بحال القاغط ما تخلصش مني فيها، وما ليا سنطرق. ديك الساعه مازال سنطرق. عطاني داك الحليب ديال السنطرة، خلص لي داك الحليب. قلت لي شنو غندير؟ قال لي غتمشي للدار وهاد الحمص هذا اعطيه لمو ولا ديريه بشي مقله، حطي ديك المقله على البوطه حتى تحمى مزيان، ودير داك الحمص في ديك المقله وخليه يتقرمل حتى يكرم بحال كيتقلى. قال لي ملي تقلى، قال لي ديرو بشي مهراز ودقو، وجيب واحد الزيف ديال حياتي يكون عنده التقابير رقاق، وغربل داك الحمص حتى تخرج لك ديك الغبره من داك الزيف. ديك الغبره التحتانيه الحكمه كاينه في ديك الغبره. وداك الشيء قال لي الشاط عاوتاني دقو ونفس الحركه، غربل داك الحمص حتى تقادي داك الحمص. قال لي ملي تغربلو غتهز داك المغربل داك اللي بحال الطحين، قال لي وغتهز واحد جوج عواشق ولا ثلاثه ديال العواشق ديرهم في الرضاعه، يعني وكب عليه الحليب، الحليب يكون مغلي حتى يفيض ديك الفيضه الاولى. داكشي اللي درت الرضاعه، درت فيها الحليب، درت الحمص، عطيت الدري كيرضع. الدري ملهوف كيرضع وكيكحب، كيرضع وكيكحب. عرفتي الخوت شنو وقع لداك الدري ديالي ديك الساعه؟ عرق واحد العرقاني ما تصورش، كانك كبيت عليه صن ديال الماء وجوس، يعني كله عرق كله عرق. الدري باقي صغير ديك الساعه عنده شي 16 او 7 ديال الشهر. اقسم بالله الخوت الى ديك الليله نعس ما كحب ما فاق، نعس واحد النعسه ديال بصح لي. اول ليله كيخليني نعس، خيل نطفي الليل وكنشعل لي الضو وكنقلبو، ياك ما مات ياك ما وقعت ليه شي حاجه، لا كنسيب الدري كيتنفس وتا داك التجحريج ما بقاش ليه في الصدر ديالو، نعس طبيعي. فاق حتى الصباح تاني عطيناه الرضاعه. وداك الحمص ماشي نفعو غير بالكحبه ولا عالج لي غير الكحبه ولا الخوت. والدري صح ولا كيغلاض ولا صحيح، دري تنفخ طب الزوجه ديالو الاحمر هكذا كيدير داك الدري. شو سبحان الله، داك الحمص دري كان رقيق ولا غليظ ولا صحيح ولا كيوزن. والكحبه ما بقاش كيكحب الخوت، اقسم بالله من داك الوقت ليومنا هذا دابا عنده 20 عام ما عمرو كحب، ما عمرو شرا شي دواء ديال الكحبه. السبب وهو الحمص. سبحان الله، اللهم زيدني علما. العزيزات ديالي غادي تجيبوا 500 غرام تاع الفول. هذا الفول تاع القصاره، ها هو الفول.
500 غرام، هي نص كيلو. تجيبوا الحباب ديالي النص نتاع 500 غرام، يعني 250 غرام نتاع الحلبة. ها هي 250 غرام تاع الحلبة. نتوما ديروا غير 10 دراهم تاع الحلبة، ما ديروش حنا كاع 250، غير 10 دراهم. ها هما حباب العزيزات ديالي، غادي تجيبوهم وغادي طحنوهم، طحنوا الفول وطحنوا معاه الحلبة. انا قلت لكم 500 غرام في 10 دراهم نتاع الحلبة، قولوا حنا ربع تاع الحلبة، وهذا 6 كيلو. وغادي تطحنوه ديوه على برا الربحة الأصبح، ولا اللي عنده الربحة في الدار كطحن مزيان ولا ماشي مشكلة. ها هما حباباتي، شوفوا كي كيولي. ها هو حنا طحنينه لأن كيتشربوا، اخت راجلي كتشربوا. ها هو مطحون، هذا راه مخلط الحلبة والفول. العزيزات ديالي كطحنوهم وتصاوبوهم وتجيبوهم للدار كل صباح معلقة كبيرة قبل الفطور، بواحد الكاس تاع الماء ولا كاس تاع الحليب، ولا باش ما بغيتو نتوما حرين اللي بغيتو. وغادي تداوموها واحد المدة، وغادي تشوفوا واش تبقى فيكم شي كحة. الكحة ما كتبقاش بجهد الله. الريه ديالك حتى الا كانت مضببة بجهد الله كتصفى بهذا الفول وبهذا الشيء.